السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله راكم بخير وبصحة وعافية ورضا من الله عز وجل. درت لكم فيديو على هذه الطريقة بصح معليش نعاود معاكم. أخيرا مريض التهاب اللوزتين، حضرت له ديجا البارح صباحا وفي الليل، واليوم قلت نصور لكم. إذا نحكموا كمية من الدهان الطبيعي المخمر على البرودة. أوليك بسم الله. من الافضل اللي ما يعرفوش يعتنيوا به يديروا طبقه من الملح البحري او الحجري هنا فوقه ويخلوه يغطوه يخلوه. كل ما يستعملوا دوك تقدروا تستعملوه بالطريقه اللي وريت لكم في القناه، وتقدروا تخلوه بالملح، لانه الملح كذلك راهو ماده حافظه، وانا نخدمه بملح بحري او صخري او الهيمالايا على حسب الملح اللي كان عندي في الدار وكان مطحون. المهم ملح طبيعي، لذلك الملح هذاك اللي يقدر ياكل حاجه مالحه غير يخليه، لانه يعاون في تعقيم الجهات تاع اللوزتين وتاع الحلق. بسم الله. هنا انا حندير لزوج اشخاص عسل، ما قعدتش كميه كبيره، انا نحطه مباشره هنا خير. بسم الله. كي تكون عندكم كميه صغيره تاع الدهان تقدروا مباشره تخلطوها مع العسل وتخلوها دائما يعني واجده، كل ما تحبوا تاكلوا تلقاوها واجده. انا هنا ما شللتوش بالماء المعدني، ما نحيتلوش الملح للتعقيم، لانه قلت لكم الاخ ديالي راهو عنده لوزتين مرض، يعني نحتاج لهم تعقيم، هذاك الملح يساعدنا. اذا باش ما يجيش المقطع طويل نخلط مليح ونرجع لكم ان شاء الله. هكذا. كيفاش ياكلها المريض؟ ياكلها ملعقه صغيره، ماشي هذه صغيره بزاف، نوري لكم الكميه تاع الملعقه الصغيره اللي كيما هذه تاع الحليب تاع الجاهليه، هذه اللي كنا نخلطوا بها الحليب في الجاهليه، هذه هي تاع 5 ملي. هذه القاروره اللي تاخذوا بها الدهان هذا كي تكونوا مرض. ملعقه واحده على الريق وملعقه واحده اخرى في الليل كاع كي تجوا ترقدوا. اخر شيء ما تشربوش موراه الماء، اذا كنتوا عطشانين شربوا الماء قبل، ومن بعد استناو شويه واحد 3 دقائق ولا، وكلوا هذا الدهان هدايا مع العسل. اللي ما عندوش العسل نضيفو، ما يكونش عندي العسل في الدار ماشي دائما متواجد، تقدروا تديروه مع عسل التمر. عسل التمر كذلك ينفعكم ان شاء الله، لانه الصح ماهوش في العسل، الصح كاع راهو في الدهان هو اللي يداوي ماشي العسل. فهمتوا؟ مع العسل راح يعطي نتائج افضل بكثير وبالخف. بسم الله. لذيذ جدا ما شاء الله. الاخوات اللي جربوا الدواء على الدهان للتداوي وجربوه، من فضلكم اكتبوا لي في التعليقات كيفاش جاكم الذوق، هل عجبكم بزاف الذوق ولا كيفاش؟ لانه الذوق تاعو يعجب الكبار والصغار والمسنين، لذيذ جدا يعني كي تخلطوه مع العسل ما شاء الله. هو فيه رائحه هكذايا، مش هذيك الرائحه تاع الدهان هذيك اللي تجي شغل واحد يشمها يحب ريحته، ما شاء الله طيبه. وهذه هي. المهم شاركت معكم هذا المقطع. دائما يسقسوني كيفاش نستعملوه كيفاش ناخذوه، وان كان درت الفيديو انا عاودت لكم هذا المقطع قصير هكذايا، ان شاء الله تستفدوا منه. اي استفسارات عندكم ولا اتركوهم لي في التعليقات. فيما يخص الدهان للتداوي هكذايا راح يكون متوفر ان شاء الله في نهاية شهر شوال بإذن الله تعالى. نبارطاجي معكم في ستوري وفي البوست في الانستغرام ان شاء الله تعالى.